ضربت الزلزال ما طاولنا الارض، ومن بعد داوها لنا la police في بلاصة حوانيتنا. انا معاهم في الشرع، حكمنا عليهم في المحكمة العليا، عندنا la grosse، عندنا كلش، وما طاولنا والو. درك ما بان والو. mais رحنا لل maire عند الاثنين اللي فاتت، قال لك روحوا procureur général، procureur général. دوك حنا رحنا للمحكمة العليا، طاونا كواطنا، عندنا رايت normalement نبنوا، هاو ال maire ما بغاش يعطينا ال permis. عندنا يديروا l'asthme، يديروا الحساسيه، الحكة فيهم، البعوض فيهم، البعوش، القطره. نهار اللي طيح النوش وين تبيت ولادك؟ اللي معهوش باني دار برا وين يرقد ولادو؟ نرقدوا بالنوبه بالتور. وفي الصيف راكم تشوفوا برا كتاع حديد من برا ومن الداخل، السخانه والنار تحرق. عندي trois climatiseurs ما تقدرش تقعد فيها لداخل.